عندك ال preuve باللي بصح عمها كيتحرش بها. قالتها البنت، انا ما قلتش كيتحرش بها، انا قلت نعم. شي حد ما لا، عنده وشي الحق حد كيعضها. عم او خال. كيعضها. انا غادا معاك بالخطيبه. كيعضها. انا قلت ان طفله او طفل ما عندش الحق حتى شي حد يعضو او يبوس. زيد اش كاين ثاني؟ هادشي اللي قلتي. انا مادام كنعاود نشرح لك ان عمها الا باسها كيبوسها المحبة، ما عندوش ماشي الحق، كيبوسها ما عندوش المحبة. هي المحبة يحلها ال compte، يدير لها فيه واحد 1000 درهم في الشهر، هي المحبة، باش ملي تكبر تلقى باش تقرا في شي école مزيانه. اما البوسان والعضان ما عندنا ما نديرو بها. لا الحمد لله كلشي مهلي سماره. والله انا غير بغيت نوصل للناس باللي الفكرة اللي وصلت لهم مزيانه بصح، خاص بنادم يوعى، خاص بنادم يخاف على ولادو من العائلة هما الاولين. كملي كملي. من العائلة هما الاولين. لا، انا كنشرح لك. خاص بنادم يخاف من حوايجو، من باه، من مو، من عائلته، من كلشي. انا je suis d'accord avec toi مايا، غير انت ما عجبتنيش في واحد اللحظة اللي قلتي و les parents نوضوا لبنتكم، حيت بنتكم راها بصح كطرى لها شي حاجة. المهم بنتي ما كطرى لها والو الحمد لله. هذاك راه طاريه شي حاجة، الا كيعضها ce n'est pas normal، راه طاريه. العضان ماشي normal. العضان لا، انا كنشوف كيفاش كيعضها، كيعضها غير ما عندوش الحق يعضها. سمعي، ما عندوش الحق العضان، ما عنده ما يدير في علاقة بين un tonton.